انا تفاحة. بوسه بوسه. اليوم شارع بغداد مختلف، يوم ابو العيس ما حد يعيش بالعصر، واذا ما تعيش رجع لي اياه. نحن اليوم بشارع باب بغداد يم الاستاذ شام الذهبي. طبعا هنا سالته عن البوثات اللي موجودة داخل شارع بغداد. هي مجموعة من البوثات، المطاعم، الاكلات السريعة اللي اولادي دا يديرون هذا المكان. المهم ما نطول عليكم بالكلام، تعالوا نشوف اولاد هشام الذهبي شنو يقدمون. انا اول booth يقدم لكم المكسرات. ودوردرمه فواكه مجففه. سجاد هشام، شيف البارستا، واقدم صيف وشتاء موهيتو. المهندس احمد هشام الذهبي، ملك المقرمشات بشارع باب بغداد وبغداد اصلا. ريال شالت 4 بعدين 5. انا زين هشام، اسوي ال booth البرجر ومسوي لك اطيب برجر. اليوم شارع بغداد مختلف، يوم ابو العيس ما حد يعيش. شارع باب بغداد احسن عصاير في العالم. انا تفاحة، سبع صنايع والبخت ضايع. قدمكم طماطم لا. بولوين. أي. كل انواع البيتزا يقدم، من حلو. ضمنهم حتى لحمه بعجين. يعني الريطاله كلها يمك هنا. كلها يمي. ويتوفر عندنا بشارع باب بغداد العاب للاطفال وتنورون. طبعا ديكور مكان انيق ومرتب، مهتمين لك بادق التفاصيل، تقدرون تجمعون كلكم من هاي البوثات المرتبة، عندهم جلسات خارجية كلش حلوة. الطماطم اللاجعه هاي مال اهلنا. واذا حبيتوا تزورون بيت هشام الذهبي راح تلقونه بزيونه بالخدمة مال المحاربين مقابل مصرف الرشيد. انا عمر حلمي ولا تنسون تتابعوني.